بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بس كذا لا لا بس كفلي لك باقي بسم الله دقيقة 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 يا محمد واحد دقيقة بس هذا يديك بدي يطلع خلاص يلا بس رادو زارو صبر انا روح برا انت تعال يلا انت روح من جوا يلا استغفر الله أشهد أن لا إله إلا الله هذا ما ماتت كم جريني سام देखो استغفر الله